بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة ثانية متوسط في المراجعة رقم 2. إذن تتبع معي هذه المراجعة بإمعان. إذن درستم l'adjectif qualificatif يعني الصفة. l'adjectif qualificatif على حسب مثال petit يعني في الماسكولين petit صغير، إذن في الفيمينا petite يعني نزيدوا لها e. grand نزيدوا لها أيضا grande يعني من الماسكولين فيمينا نزيدوا e باش نتحصلوا على الفيمينا تاع l'adjectif نزيدوا e. هذه في الحالة العامة. كيما pauvre تكمل بالاو الوغ ما نزيد لها والو، تبقى هي هذه. إذا الحالة العامة on ajoute e pour former l'adjectif en féminin. alors عندنا دي كا سبيسيال اللي هما حذري attention. beau تتحول في الفيمينا belle، blanc تتحول إلى blanche، vieux تتحول إلى vieille، nouveau تتحول إلى nouvelle، ou bien long تتحول إلى longue، gros grosse، léger légère. إذا هذو لازم تحفظهم، إذا هما حالات خاصة لازم يتحفظوا. بو هو جميل، بال جميلة، بلون أبيض، فيو مسن، نوفو جديد، لون طويل، غرو سمين أو ثخين، ليجي خفيف. هذو هما الصفات اللي يتحولوا يعني تحول جذري. أما بالنسبة للصفات العادية ونجوت أو في الحالة العامة. إذن هذا بالنسبة للقواعد. إذا نأخذ على سبيل المثال في بعض الجمل أو يطلب منك في بعض المواضيع أن تستخرج الصفة. إذا سأقرأ الجملة: La femme du pêcheur voulait une belle maison. إذا زوجة الحطاب accent circonflexe فوق الأو تريد منزلا جميلا. إذا الصفة هي بال، ويطلب منك الاسم الموصوف، يعني هذه صفة الجمال لمن أعطيناها للمنزل بطبيعة الحال. إذا une belle maison. إذا هذه هي الصفة وهذا الاسم الموصوف. Deuxième phrase: Le brave et généreux roi aidait les pauvres gens. يعني الشجاع براف، الكريم جينيرو، roi هو الملك، يساعد الفقراء pauvre، ولي جون هم الناس. إذا الصفات عندنا هي براف جينيرو، شجاع وكريم. مش راهم يوصفوا في الملك اللي هو غوا. إذا الاسم الموصوف هو غوا. وأيضا لدينا الصفة pauvre اللي هي فقراء، توصف في الناس، يعني صفة الفقراء تعود إلى الناس. هذا بالنسبة للجملة الثانية. المثال الثالث: J'ai visité une ville magnifique يعني زرت مدينة رائعة. رائعة هي l'adjectif، une ville هو الاسم الموصوف. فاهمين؟ إذا أننا نلاحظ هنا الصفة هنا جت قبل الاسم، الصفات هذو جاءوا قبل الاسم، الصفة هذه جت قبل الاسم، أما الصفة هذه جات بعد الاسم. إذا نستنتج أن الصفة تأتي قبل وبعد الاسم. إذا كيفاش نعرف الصفة هذه تجي قبل أو بعد؟ يعني كومون بلاسي لي زادجيكتيف، اسكو افون أو بيان ابخي لو نون. افون لو نون الصفات اللي يجوا قبل الاسم. شوف المثال هذا: جي اشوتي دو فواتور يعني اشتريت سيارتين. دو هذه صفة أتت قبل الاسم، يعني الصفة وقتاش تجي قبل الاسم إذا كانت عبارة عن أعداد 1 2 3 4 5 إلى آخره، هذه تجي قبل الاسم. الحالة الثانية اللي تجي فيها الصفات قبل الاسم هي، شوف المثال هذا: لا دوزيام سومان يعني يسموهم لي نومبر اوردينو، يعني دوزيام تخوازيام كاتريام سانكيام الى اخره، هذو جو قبل الاسم. ولتشكيل هذا دوزيام يعني العدد فقط دو تزيد له يام، تخوازيام كاتريام سانكيام الى اخره، تزيد له غير اليام. الحالة الثالثة يعني شوف لا فراز هذه: لا بوتيت في، يعني هذو الصفات هي عبارة عن صفات قصيرة ومتكررة نعرفوها بزاف، كيما غران، كيما بوتي، كيما بو، كيما فيو. هذه الصفات متكررة تجي دائما قبل الاسم. إذا اتونسيون: بو اوم، بو اوم، قلنا باللي هذه بو تجي قبل الاسم لأنها من الصفات القصيرة، هذه بو اوم، لكن النطق تاعها صعيب. إذا لما تجي هذه الصفة قبل الاسم المذكر، والاسم المذكر يبدأ بفويال، تتحول إلى بال، تولي بال اوم. مثال آخر: فيو ايموبل، فيو ايموبل يعني هذا ايموبل بدا بالفوايا اللي هو اي، اذا فيو ما تبقاش على حالها ترجع فياي ايموبل، فياي ايموبل. المثال الثالث: نوفو إلاف، هذا ثاني
فويال إذا تتحول نوفو إلى نوفال إلاف. إذا هذا فيما يخص الصفات التي تأتي قبل الاسم. أما الصفات التي بعد الاسم التي تأتي بعد الاسم après le nom هي على النحو التالي. إذا كانت صفة الألوان بمعنى جي أشوتي هنايا اون فواتور روج يعني اللون أحمر، سيارة حمراء، إذا جات بعد الاسم. إذا الصفات تاع الألوان تجي بعد الاسم. الصفات تاع الأشكال أو لو ستيل يعني النمط، جي أشوتي اون تابل أوفال يعني بيضاوية، إذا هذه جات بعد الاسم، إذا لأنها من نوع أشكال أو أنماط. المثال الثالث لا سومان بروشين، إذا تعلق بالادجكتيف هذه تعلقت بزمن يعني الأسبوع القادم، العام القادم إلى آخره، تجي بعد الاسم لا سومان بروشين. هذا فيما يخص l'adjectif après le nom. نتوصلوا الآن إلى لو كومبليمون دو نو، مكمل الاسم. مكمل الاسم على سبيل المثال بروس، نعطي مثال آخر اون تارت، اون فوتو، لو روا. كي نقول لك باغ اكزومبل لو روا الملك، الملك واش من الملك نهضر عليه هنايا؟ كاين ملك حيوانات، كاين ملك البشر، كاين إلى آخره. إذا لاحظ جيدا هذه المكملات اسم ادون، دي زانيمو، اون كولور، و شوكولا، يعني دي، اون، او، هذه دائما ما تأتي قبل مكمل الاسم. إذا نحاول ربط هذه المكملات. بروس ادون، إذا بروس ادون فرشاة الأسنان، اون تارت او شوكولا يعني كعكة بالشوكولا، لو روا دي زانيمو ملك الحيوانات اللي هو الأسد، اون فوتو اون كولور يعني صورة بالألوان. أظن أن الكومبليمون دو نو هذا مفهوم على أي حال. إذا نأخذ على سبيل المثال هذه الجمل. لا فام دو بيشور فولي اون بيل ميزو، نفس الجملة اللي كنت شرحتها قبل قليل. إذا بيشور هو الكومبليمون دو نو. لماذا؟ لأنها زوجة الحطاب. زوجة من؟ زوجة الحطاب. إذا هذا الاسم جاء ليكمل الاسم اللي قبله اللي هو لا فام. إذا هذا مكمل الاسم وهذا الاسم اللي قبله. الجملة الثانية لو بواسون ماجيك دونا او بيشرون اون ميزون اون بوا، يعني السمكة العجيبة أعطت دونا للحطاب منزلا من خشب. إذا هنايا من خشب هو كومبليمون دو نو لأنه كمل لي الاسم تاع لا ميزون. إذا لا ميزون هو الاسم و اون بوا هو لو كومبليمون دو نو. troisième phrase l'homme à barbe يعني الرجل باللحية بلونش البيضاء. إيدا هنا كاينة إسباس صح. إيدا لو بوشرون دو فيلاج، إيدا لو بوشرون دو فيلاج. إذا الرجل ذو اللحية البيضاء. إذا هنا كومبليمون دو نو لأني نقصد في واحد الراجل اللي عنده لحية بيضاء. إذا هذا كومبليمون دو نو. واللحية تاع من؟ تاع الإنسان هذاك اللي هو الرجل لوم. بلونش هذه هي عبارة عن adjectif، ما تغلطش بين l'adjectif والكومبليمون دو نو. إذا لو بيجرون دو فيلاج، إذا دو فيلاج هو مكمل الاسم تاع من؟ تاع الحطاب اللي هو بيشغو. إذا حطاب من؟ حطاب القرية، حطاب القرية. إذا هذا لو كومبليمون دو نو نتعرفوا عليه بهذا دو وبيان وبيان اون اللي كنا تعرفنا عليهم قبل قليل. هذا بالنسبة للكومبليمون دو نو. لو باسي سامبل، عذرا يعني الأخطاء هذه نظرا للتعب، والله نظرا للتعب، هذه إي جي أو أكسون، أعتذر مرة أخرى. لو باسي سامبل. إذا nous avons appris que dans les récits on utilise l'imparfait ou le passé simple. يعني في القصص تعلمنا باللي نستعملوا l'imparfait ولا الباسي simple. On utilisera l'imparfait pour une action longue، يعني نستعمل l'imparfait. فيما يخص هذا السؤال جاتني أسئلة بزاف من بعض المشاهدين قال لك وقتاش نستعمل لامبارفي وقتاش نستعمل لو باسي سامبل. هما اصلا في الماضي في زوج، لكن وقتاش نستعمل لامبارفي وقتاش نستعمل باسي سامبل. ركز معي جيد. نستعمل لامبارفي بور اون اكسيون لونغ، يعني من اجل حاجه صرات عندها مده زمنيه طويله او ريبيتيف ولا متكرره. ونستعمل لو باسي سامبل اون utilisera لو باسي سامبل بور اون اكسيون كورت، يعني في حدث قصير المده يعني، ولا اوكازيونيلمون يعني جاي بفرصه هكذا. اكزامبل جو دورمي، استعملت لامبارفي هنا لان النوم يدي وقت طويل. ترونكيلمون لورسكو لو ريفاي سونا، حتى صونا التليفون. الوغ جو دورمي هذا لو فيرب دورمي يدي وقت طويل النوم، ولو ريفاي صونا يعني جات هكذا في لحظة صونا لو ريفاي. اكزامبل نيميرو 2
tous les matins كل صباح je buvais أشرب du chocolat. يعني هذه راها ريبيتيف، كل صباح نعاودها، كل صباح نشرب الشوكولا. ce matin là j'ai pris du jus d'orange. وهذا الصباح شربت يعني عصير البرتقال. إذا هذا صرفته باسي سامبل. علاه؟ لأن هذه حاجة اوكازيونالمون صرات مرة واحدة، وهذه ريبيتيف لأنها ديما تتكرر. أظن أنها مفهومة. مثال آخر: Je me promenais أتنزه dans la forêt في الغابة، كنت نتنزه في الغابة، يعني التنزه يدي وقت طويل. quand soudain فجأة je vis un écureuil يعني رأيت سنجابا. هذا لو فيرب promener صرفناه في l'imparfait لأنه يدي وقت طويل، وفي هذه صرفناها في الباسي سامبل لأنه جات في لحظة هكذا فجأة شفنا un écureuil. يعني حاولت نلخص لامبارفي هنايا والباسي سامبل. لامبارفي يدي اكسيون لونغ يعني يدي مده طويله، والباسي سامبل يدي مده قصيره. لامبارفي فيه لي ريبيتيف يعني يقدر يتعاود. اوكازيونالمون الباسي سامبل اوكازيونالمون يعني منين ذاك حالات خاصه. ويستعملوا ثاني لامبارفي بالديسكريبتيف يعني الوصف، والباسي سامبل نستعملوه دائما في لي غيسي يعني في القصص بزاف نستعملوه. اذا اظن ان الفكره قد توضحت لكم. من لم تتوضح له الفكرة يراسلني عبر تعليق إن شاء الله وسأجيبه. إذا نتعرف على لو باسي سامبل. لو باسي سامبل كما الأزمنة اللي درسنا المرة اللي فاتت، لكن هذا هو لو باسي سامبل في الماضي. إذا لي تيرمينيزون تاعو هما أي أس أم أت إر. إذا على الشكل التالي: إذا عطاونا لو بروميي جروب باغ إكزومبل، مثلا بروميي جروب قلنا أي أس أم أت إر. أما بالنسبة للدوزيام جروب اللي هو إي إس إي تي إم إيت إير. إذا هذا يجب أن تحفظهم عن ظهر قلب. درنا بخومي جروب، دوزيام جروب، تخوازيام جروب، خلينا الفيديو آخر إن شاء الله. إذا نأخذ على سبيل المثال لو فيرب مونجي. مونجي هو من الأفعال اللي يكمل بالجي أو آر واللي ديما فيهم الحالات الخاصة كما تعرفنا عليه في لامبارفي. إذا مونجي نديرو له كامل الأو إلا في الأخير. لماذا؟ ركز معي جيدا. لما نضيف لي تيرمينيزو تاع باسي سامبل، ألوغ كون ما نديرش الأو هذيك تولي تقرا مونجي، وحنا لازم ما تقراناش مونجي، لازم تقرانا مونجي. إذا مونجي، مونجا، مونجا، مونجام، مونجات، مونجير. هنا على ما زدناش الأو لأنه الجي والأو تتقرا أصلا جي، إذا ما أضفناش الأو. إذا بالنسبة للدوزيام فيرب اللي هو أنونسي، الأفعال اللي تكمل بالسي أو آر، إذا نكتب أنونسي سي دي. هذه سي دي ما ضفتهاش في الأخير. لماذا؟ لأنه لما نضيف لتيرمينيزون تاع الباسي سامبل أنونسي، لو كان ما نزيدهاش تقرا أنونكي لأنه السي والأ تقرا كا. إذا نزيدو لا سي دي. إذا أ جوسكا لا فان. مادامها أ مع السي تقرا كا، نديرو كامل سي دي إلا في الأخير لأنه السي والأو تقرا سي. إذا ما نزيدوش لا سي دي. أما إذا عطاك فعل عادي كما باغلي، إذا تنحي الأو آر فقط، تكتب له غاديكال وتزيد لي تيرمينيزو اللي قريناهم: باغلي، باغلا، باغلا، باغلام، باغلات، باغلاغ. أظن أن لو باسي سامبل سي تري فاسيل. إذا بالنسبة للدوزيام جروب، لو فيرب مثلا فينيغ. فينيغ يكمل بالاي ار، نحيو هذيك الاي ار ونكتب له غاديكال كما العادة وندير اي اس اي تي إم إت إير، ويقرأ على النحو التالي: جو فيني، تو فيني، إل فيني، نو فينيم، فو فينيت، إل فينيغ. إذا هذا بالنسبة للدوزيام جروب. وصلنا تقريبا إلى آخر الفيديو اللي هو لاكور دو لادجيكتيف، يعني ترابط الصفة بالنسبة للاسم تاعها. يعني لما نقول مثلا على سبيل المثال نقول صبي جميل، ما نقولش صبي جميلة، يعني توافق الصفة مع الاسم الموصوف. إذا على سبيل المثال ان بوتي برانس نحولها، شوف مليح، ترجع اون، بوتي ترجع بوتيت، وبرانس ترجع برانسيس. إذا ان ترجع اون، بوتي ترجع بوتيت، وبرانس ترجع برانسيس. المثال الثاني ان غوا افيكتيف. ان غوا افيكتيف تتحول على الشكل التالي: ان ترجع اون، غوا ما نقدرش نزيد لها او لانه ملك ما يتحولش الى زعما نزيد له او ويتغير، نو يتغير جذريا يولي غان اون، غان ملكه. افيكتيف يعني نحي الاف هذو ونغيرها بالفي او، يعني الصفات اللي يكونوا بالاف تنحيها وتزيد الفي او. اذا نرى مثال اخر: ان سورسي جالو. إذا ان ترجع اون وسورسي تكمل بالاو ار، إذا ترجع سورسيير. هذه بالنسبة للأسماء: ساحر، ساحرة،
ار ترجع ار، وجالو يعني غيور اللي يكملوا بالاكس ترجع اس او، يعني اللي يكملوا بالاكس ترجع اس او. جالوز اون سورسيير جالوز. المثال الاخير ان لونغ شومان يعني طريق طويله، سبيل طويل. اذا ترجع اون ولون ترجع لونغ كما درستها. وشوما ما تقدرش تزيد له، وما كانش شومين، كاينه شوما وكاينه غوت. غوت هي على سبيل المثال طريق. إذا أشكركم على المشاهدة. شارك الفيديو ليستفيد الجميع. من لديه سؤال يتركه في تعليق. أشكركم مجددا. سلام.